فقلت هاي اكبر جريمة بروح اسويها، احب انسانه رب ومو إلى ادريها، والنوب التكتلك عندها 5 اطفال، هسه لا واحد ولا اثنين، اي والله العظيم هسه غير كون واحد اثنين. هاي اكبر جريمة بروح اسويها، احب انسانه رب ومو إلى ادريها. احمد عاتو النوب التكتلك عندها 5 اطفال، وبهاي المصيبة ايش رايكم بيها؟ طراس الفجر وكبرت 100 عام، ولا سيدنا خيته وقال انا اقضيها. الله يسلمك، ولا سيدنا خيته وقال انا اقضيها. وياها محيره شبكة بوسط عاقول، متخلبص غزلها منين ما جيها، مثل ام الشهيد بروحه هيك صار العاجر تبكي من تسمع نواعيها. ما حد شاف حال العصر من اشتاق، اجيب صورها كلها قبال اخليها. اي كأنها القمر شامع على خد الليل، اي كأنها القمر شامع على خد الليل، سودا بوجه قلب الماي تانيها. تقتل يا اخي تقتل مو مرة، والخصر دلت شيخ يفوح الطيب منها. تقتل مو مرة والخصر دلت شيخ يفوح الطيب منها، شما تشويها يمكن من ذهب خالقها مو من طين، لو من طين هيك اوصاف يطيها يمكن من ذهب خالقها مو من طين، لو من طين هيك اوصاف يطيها. قبل لا تحكي اعرف وش تريد تقول، مشكلة العيون قراية قاريها، وانا ناذر نذر لو طلقاها بيوم بيوت.